حمودة حمودة. شو في ماما؟ شو عم تساوي؟ عم بلعب. حمودة قوم يلا بدنا نروح مشوار اليوم. لوين نروح؟ بدنا نروح على السيران. Yes. شو بدنا نساوي بالسيران؟ بدنا نشوي. عن جد؟ ايه. Yes. مبسوط؟ كثير. طيب يلا قوم لكم محمد، هلا هو فاق من شوي، ما صار له زمان فايق، مشان هيك عيونه منفخين. فهلا حنبلش نجهز حالنا، نلبس ونروح نشتري اغراض المشاوي والسلطة والسيران. ما بنعرف، بجوز نروح نشوي مثلا بجبل، بمزرعه، جبل، مزرعة. بجوز بغابه، شو بنلاقي مكان حلو رح نروح عليه. تمام؟ تمام. يلا قوم جهز حالك مشان نروح. تلبس؟ ايه. جيب لك انا اواعي تلبسهم؟ ايه. طيب يلا وقف هون، نعمل هبركدبركه. تمام؟ يلا جاهز؟ جاهز. وهي ثيابك. تمام؟ ابركدابركه، 1 2 3، هوبا، برافو. فوت الجيبه. فوتت. يلا خو سرح شعراتك. يا جماعة تحزروا نحن لوين رايحين على المكان؟ تمام، احذروا نحن رايحين على جبل ولا على غابة ولا على البحر ولا لوين، لأنه منطقة مشان نشوي. لما نروح لهنيك لحد لكم. تمام يلا خو حط عطر. منيح؟ ايه منيح، حلوين كتير، بتجنن. أصغر عطر بالعالم. يلا المكان الثاني، برافو شاطر. يلا جاهز لحتى نروح؟ جاهز. 1 2 3. وهي اجينا على الماركت مشان ناخذ اغراض السهرة. يلا امشي، اغراض المشاوي مو السهرة. اغراض السيران. يلا افتح الباب. قول شغلة. انتوا هلا ما تعملوا فيديو لعند اخر شيء مشان تشوفوا المكان شو هو. بلا يعني امشوا بالفيديو انتوا شوي شوي، لا تسرعوا بالفيديو مشان تشوفوا كل الشغلات اللي عم نساويها. ومشان كمان ما تعرفوا لان نحن لوين اجينا. ايه تمام يلا. هلا شو بدنا ناخذ؟ هلا الاكلات الطيبة بعدين بناخذها. تمام؟ اول شيء خلينا ناخذ اللحمة، شيش، كباب، بدنا ناخذ كمان فحم، بدنا ناخذ عصير ومي واكلات طيبة كمان. يلا خلينا نروح على براد اللحمة. هي اللحمة، يلا شو ناخذ معنا؟ ناخذ شيش ولا ناخذ جناحات؟ ناخذ طيب ماشي، بناخذ صحن جناحات. تمام، وبناخذ صحن شيش، وبناخذ معنا كمان لحمه كباب. انا باخذ. يلا نشوف هون شو في كمان شغلات تاينة. والله هون ما في شيء. هلا الشيش بالبراد الثالث، ماشي. اللحمة يا ربي، الكباب. محمد هلا بدنا مي، روح جيب قنينة مي من هنيك وتعال. أوه. لا هذا كثير ثقيل علينا، ما بنحسن نحمله. يلا تعال. وبدنا كمان قنينة كولا. هاي كولات. يلا خذ قنينة كمان كولا. اخذ ليمون او برتقال؟ لا خذ من هي كولا اللي هون. هاي. ايه تمام، يلا احملها. شاطر. يلا امشي ندور على الفحم، ناخذ فحم. طيب. وبدنا ناخذ الصحون وبدنا ناخذ كاسات كمان. طيب. هذا اصعب لانه هلا محمد بيحتار شو بده يشتري. هلا نحن اخذنا كل الاغراض اللي لازمتنا، صفي هو بس بده يشتري له نقريش. يلا استعجل مشان نلحق نروح. بدي اخذ، طيب بصير هاي. تمام. وحده هي حق 9. يلا تمام. طيب. وشو؟ وهي كمان. تمام، وشو كمان؟ وهي. يلا يلا جاهز لنروح؟ جاهز. يلا امشي نروح على الكاشير ندفع حقهم ونكمل مشوارنا. ماشي. وهي رح نقرب على المكان اللي بدنا نروح عليه. نحن اليوم عندنا الجو كتير حلو، طالعة الشمس، مو لهيك بقى طلعنا، بس بكره مطر وبعد بكره مطر، الاسبوع كلياته مطر. نحن اليوم عندنا تقريبا اخر يوم مشمس واخر ايام العطلة، رح تفتح المدارس، فلهيك طلعنا. بعد 5 او 4 ايام. اثنين رح تفتح المدارس. إيه. اذا الله راد. شوفوا هلا نحن ممنوع نفوت بالسيارات، فلازم الواحد يصف سيارته برا او في مكان مخصص جوا ويكمل مشي، فلازم يمشي مشي شوي طويلة لحتى نوصل لهنيك. يعني المشي كثير كثير بده يكون طويل، نروح لهنيك ولا هنيك ولا هنيك. صح، في مشي والله حتى نوصل للمكان اللي نحن مثلا بدنا نقعد فيه. هذا كله مشينا، لسه كمان لبرا برا مشينا، وهلا بدنا ننزل ننزل لتحت تحت. هلا وصلنا هون مكان كلياته للألعاب للأولاد، كلياته بيلعبوا. وهون مكان للشوي، هي مناقل. هي حنفية مشان نغسل. هلا اخترنا نحن نقعد هنيك، هي الأولاد هنيك حطوا الأغراض، وهون منقل جنبنا والحنفية جنبنا مشان نغسل. Hi guys، وين حطك؟ هات نشوف لك، حط لك اياها بشي مكان علقة. يلا اذا بدك تلعب روح العب انت. بعدين عندي اصلا طابة بيلعب فيها. تمام، يلا جايب الطابة معه محمد مشان يلعب فيها. اكيد انا زمان ما رح تصير. طيب ها هي هون في بسمار، هنعلق الجاكيت عليها. هاي مسحنا الطاولة وهي حطينا المدة. في هليكوبتر. اي ماما. او طيارة. زابط. يلا مشان نحط اغراضنا. هنيك شفتها. قد صوتها عالي. هلا نحن معنا فحم جايبين، بس الفحم ما بيشعل دغري لحاله، شو لازم نجيب له شوية؟ حطب. لازم نجيب له شوية حطب، فرح نتمشى هيك شوية، بركي إن شاء الله بنلاقي شوية حطب بنجيبهم وبنجي. هاي بدنا نلاقي مكانات حطب. تمام. حجر بصير؟ لا حجر ما بصير. بدنا نلاقي. هاي العالم بلشت تجي. نحن أول عيلة وصلنا لهون، هاي تاني عيلة، وهنيك في كمان عيلة، وهنيك كمان في عيلة. المكان كله رح يصير عائلات. رح يصير في كتير عالم، صح؟ هو كتير كبير هون المنطقة. هي مخصصة للشوي وللقعدات وللألعاب للأولاد. لقينا حطبات كتار. هاي لقينا هلا حطب، رح نرجع على القرنة اللي كنا قاعدين نحن فيها. يلا تعال محمد. لقينا كتير حطبات. يلا تمام. نعمل فيه كل شيء. وكمان انت هذا حسبت المكان اللي اجينا عنده؟ داخل تركيا. يلا كتبوا له، صح، يلا كتبوا له بالتعليقات لمحمد انه انتم اول ما شفتوا الفيديو وقت قلنا لكم نحن طالعين، حذرتوا لوين رايحين. هلا نحن ما رحنا على منطقة بحر، لا نحن رحنا هيك مثل غابة صغيرة هي، وفيها شوية جبل صغير ليك هنيك شايفينه، ومكان للقعدة هيك يعني. العاب وهيك. إيه صح. مكان شوي. صح، مكان شوي. هو هذا اسمه الوادي الأخضر، هيك اسمه. وادي الأخضر. إيه انت شو؟ هلا أنا قلت لهم لأنه وصلنا. مو من الأول. ألو هو الوادي. ألو وين الذكاء؟ ألو ألو الذكاء وينه؟ اسمه الوادي، المكان اللي عليه. اسمه الوادي. لهيك في ألعابات ومكانات ومكان شوي لهيك. صح. الوادي. يلا رايحين. هاي نحن هنيك مكاننا بنحط الحطبات مشان نبلش شوي. ليكوا الابريق شلون صار لونه. خفنا على الايد انه تحترق فحطينا لها سلوفان. هلا عم نسخن نحن مي كرمال نساوي نسكافيه. هلا الساعة تقريبا 10 وبعدين بنكمل نهارنا. هي نسكافيه على الحطب رح نساويها، حتى الشاي على الحطب اليوم والقهوة على الحطب. لحد يصير النسكافيه. هاي طبعا محمد لازم هو يحط ايده بكل شغله. بعد عن النار، بعد اصحك. اطفي؟ لا شو تطفي، بدنا اياها تسخن بقى. بدنا يصير. طلع صوت. ايه ماشي، يلا سكرها، بلشت تغلي، افتح لشوف. برافو غلت المي، يلا برافو، يلا رح ناخذها بقى ونكمل. يلا هلا حطي من هذا اللي من دون سكر. نحن جايبين معنا نسكافيه بسكر ونسكافيه من دون سكر، يلي بده يعني 2 ب1 او 3 ب1. محمد انت شو بدك، بسكر ولا من دون سكر؟ بسكر، مع السكر احسن. طيب. طيب نحط الثلاثة مثل بعض. يلا صبي مي. يلا محمد. أنا بدي. ايدي صاروا شحار من النار، انا عم شعلها. هاي كمان انا تغسلت هلا. نايم حمام، عم يشرب نسكافيه وياكل كيك. صحتين ماما. والله الجو كتير كتير حلو، بيجنن، في شوية برودة وفي شمس. يلا شو طلع عندي؟ بس مو قوية هذه، أنا بخاف. هوبا. اي بس مو قوية. لا اصحك تروحني، حاج ترجع لورا. لك وين عم ترجع؟ يلا 3. الله أكبر. لك وين راحت؟ صارت بالقارة الثانية. يلا شوطة بس مو قوية. لك مو قوية. نحن هنيك قاعدين وهنيك مشغلين النار عند الإبريق، بس من هون لا تجي لهون، هون كلها طوطين. قرب لهذا الطرف. تمام يلا يلا، 1 2 3. يلا لعندي. شفت شلون طيرتها أنا؟ 2. يلا خايفة تجي بوشي، خايفة ينكسر التليفون. شو محمد؟ شو رونالدو أو ميسي؟ يلا كتبوا لمحمد، رونالدو ولا ميسي؟ أنت مين بتختار؟ تمام هلا هن بيكتبوا لك، أنت مين بتختار؟ رونالدو أكيد. رونالدو. No؟ هاي شلون بدي أنزل منها؟ هاي يلا مثل ما بدك. يلا بروم بالعكس. ايوه. الله الله الله، سلامتك. اخ صار معنا حادث. وين عم يجعك؟ سلامته. زي من الطرف الثاني من عند الزحليطة. لا قبل ما يجعك راسك، لا لا بيجعك راسك. ليك الارض، الارض فيها بلاط ما فيها هي رمل. 2 3 هيك احسن. بدي امرجح حالي. يلا روح على المرجوحة. مرجحيني انت. تمام يلا. ما بعرف. يلا رجع انت لورا كمان، ارجع. يلا 1 2 3، ارفع رجليك، لازم لحالك تعرف تمرجح. ارفع رجليك بس لتوصل. يلا ارجع ارجع ارجع. اعملي لي انت. طيب يلا انا بساعدك. لعبة اكثر اكثر اكثر. هي انا هون خيالي. Bye Bye. لا تنسوا تعملوا like، صح، اشتراك، صح، وكومنتات وزر الجرس، وتفعلوا زر الجرس. هدول كلهم على طول لازم تحطوا لنا اياهم. تمام؟ بما انكم انتم بتحبونا وانتم عائلتنا الكبيرة صرتوا تحطونا لايكات كثير كثير، واللي عم يشوفنا اول مرة يحط اشتراك، ولا تنسوا زر الجرس مشان يوصلكم كل اشعاراتنا. كل ما ننزل نحن فيديو بيجيكم دغري لعندكم انه نحن نزلنا. وكتبوا لنا بالكومنتات شو رايكم بالفيديوهات. رونالدو او ميسي. وكتبوا لنا لمحمد، لانه نحن جينا على البادي. تمام، كتبوا لنا لمحمد مين بتحبوا اكثر، رونالدو ولا ميسي؟ وكمان اكتبوا لنا انه اول ما نحن قلنا لكم طالعين نحن مشوار، وين توقعتوا يكون المشوار؟ اي والله. يلا شو بدك تجرب كمان العاب؟ تمام يلا روح. حجر حجر. تمام يلا يلا، 1 2 3. بدي اعمل شيء. يلا عمين. يا لطيف وين رايح؟ قديش المكان البحث انط فيه كثير لفوق هون. هو بالنص ما اكثر شيء. هلا النص هيك هيك هون. هلا محمد بده يشوط الطابة، تمام؟ نحن انا عم اقول له انه بدك توصلها عند الزحليطه الزرقاء، لنشوف اذا هو بيحسن ولا لا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، يلا من عندك، من عندك. لا لهنيك. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، يلا. ما بيأثر، وصلت عند المرجوحة هنيك الزرقاء. مرجوحة زرقاء أو زحليطة زرقاء نفس الشيء، ما بيأثر. يلا لعندي أنا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، الله أكبر. والله أنت لا ميسي ولا رونالدو. يلا والله وصلت لعندي أنا. رح اروح شوف النار هنيك. هلا عم برجع شغل النار منيح كرمال الشوي، لأنه بلش يجوعوا الأولاد. أنا جبت معي إبريق الشاي، كان لونه هيك فضي كتير حلو، أو هلا صار لونه والله ما بعرف شو، أشقر على أسود، حالته حالة. بس طعمة النسكافيه والشاي فيه كتير طيبة عن جد. بس حالك، لا شو تفوت إيدك. يلا ها اشتغلي. هلا أنت بدك تشوي لنا، ماشي؟ طيب. أنا بساوي هلا السلطات وأنت بتقعد تشوي، تمام؟ تمام. يلا جاهز؟ جاهز. هلا هنيك النار صارت شاغلة، ما أحلاها. شوفوا نحن لقينا كتير مكان فيه مثلا بسامير، علقنا أغراضنا نحن كلياتها هون وهون وهون، شايفين؟ وهي البقايا هون. رح نبلش نساوي أول شي السلطة. هي أغراض السلطة كلها هون. وهون كل شي بهارات ونعنع وملح ومعالق، وهدلون البصلات كرمال الشوي. وهون في عنا البندورة وكمالة أغراض السلطة. رح نبلش نفرم، يلا. هي محمد هون صار عنده رفيق عم يلعب هو وياه بالطابة. على اساس محمد هو اللي بده يشغلنا النار، بس هو شو راح عم يلعب بالطابة هنيك هو رفيقه الجديد. وانا هون هلا شغلت النار، حاطه الفحم من تحت وحاطه الحطب من فوق شوي مشان يشعلوا سوا بعضهم ببعض. يلا محمد تعال كمل انت شوي. صار كبابات منه؟ لسه ايه، هلا الكفتة صارت الكباب. الصفي لسه الجناحات هلا هنيك ليكو بالمشبك هنيك، هلا بنجيبهم بنحطهم. بس هلا البندوره هون استوى والبصل استوى، هي هدلون بلشوا يستووا. لا يلا استنى شوي. لا لا هلا بيطلع بعدين فحم لفوق بطير. وهي خلصنا الأكلات. هي هون كلهم. هي كباب شيش ماما، ها شيش، وهي كفتة كباب، هي البصل، وهذا جناحة، وهذا كمان جناحة، هي البندورة، هي السلطة، وكمان عيران مشان اللي بده عيران. طيبة؟ كثير. صحتين وهنا. نعمل تحدي؟ شو هو؟ تحدي 5 دقائق، شو رأيك؟ بنعبي لك صحن وبدك تاكله ب5 دقائق. جاهز؟ جاهز. يلا، لا خذ صحن وبلش عبي انت اللي بدك اياه. يلا خذ سلطة، حط لك انا. وقف لنحط لك كمان سلطة. خذ معلقتي. خذ معلقتك يلا. باكله كله. قديش التحدي لازم يكون وقته؟ 5 دقائق. 5 دقائق؟ يعني بتحسن تاكلهم 5 دقائق ولا ما بتحسن؟ طيب يلا، 1 2 3. شوي شوي، اصحك ها، اصحك يصير لك شيء، اصحك تختنق. كل مع سلطة، كل سلطة. ما في. يلا شوي شوي لأنك حطيت قطعتين مع بعضهم. افتح العيران إذا بدك مع عيران. اوه اشرب مع عيران. ما فتحت معها؟ افتحي له اياها. وقف. يلا اشرب شوي. شبعت كأنه شبعت؟ لا ما شبعت، بدي اكل كل يوم. كل الاكلات بدك تاكلهم؟ يلا صحتين، بس خلينا شوي إلنا. حمودة هي العظمة زدت لها اياها للقطة اللي كاك وراك. خلص مو هيك؟ برافو شاطر. هي أذن العصر. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. صحتين. شو محمد خلصت؟ صحتين، برافو عليك، هي خلصون. بدي كمان. يلا تعال نحط لك كمان. طيب. بعد الغدا شو بدنا نساوي حمودة؟ نشرب شاي. بنشرب شاي صح، والشاي طيب على شو؟ على الحطب. على الحطب. يلا دوق الشاي. طيبين كثير. انبسطت اليوم بسيران اليوم؟ لا. ليه؟ عم بمزح، انبسطت. شو عجبك أكثر شيء بالسيران؟ كل شيء. كل شيء؟ إيه. يلا صحتين وهنا. مبسوطة بهالسيران؟ شو بدي أحسن من هيك؟ وجه حسن، شو كانت تقول هي أمل عرفة؟ ولهون خلص ال vlog تبعنا. ولهون بكون خلص vlog اليوم. تقريبا هلا أذن المغرب، صار شي الساعة تقريبا 7 7:30. بدنا نرجع على البيت لانه لسه نحن بيتنا كتير بعيد، يعني في وقت كتير لحتى نوصل. هلا انتم شايفين انه في اضويه لانه هي الاضويه مشغلينها البلديه، بس هو اجمالا يلا بس يمرقوا الموتورات مشان ينسمع حكي. شوفوا هلا ما في يعني، راحت الشمس وطلع القمر وما عاد صفي شيء. وهلا شو بدنا نقول لهم؟ ولهون بيكون خلص vlog اليوم او فيديو اليوم، ولا تنسونا من like والاشتراك، اشتراك بالزر. الجرس بالكومنتات. والكومنتات اكتبوا لنا اذا عجبكم ال vlog اليوم ولا لا، تمام؟ واذا بتحبونا حطوا لنا لايكات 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 كثير. ولهون بيكون شو؟ خلص الفيديو. و bye.